بسم الله على بركة الله. فهاد لا فيديو غيكون ولا فيديو الرابع بالنسبه للنهايات. دونك كنا كتكون عندي لا ليميت كون اكس طون فيغ، فقلنا عندي هنا جوج ديال الاحتمالات. ممكن ان اكس تقول لي العدد، وممكن ان اكس تقول لي بلس ولا موان لانفيني. فعندما اكس كون اكس كتقول لي العدد، هادو راه درنا لهم 3 ديال لي فيديو راه ديجا محطوطين هما الاول والثاني والثالث. دابا في هاد لا فيديو غنهضروا ملي كتكون عندي لا ليميت كون اكس طون فيغ بلس ولا موان لانفيني. ملي كتكون عندي لا ليميت كون اكس طون فيغ كنلقاو هنا موان لانفيني، ولا لا ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني. فهنا عندي جوج ديال الحالات. واخا ممكن انها تكون حدوديه. شنو هي حدوديه؟ مثلا عندي لا ليميت ديال 3 اكس زائد جوج 3 اكس او كاري زائد جوج اكس زائد واحد. هذه حدوديه. علاش شنو هي حدوديه؟ هي كتكون حدود هذا حد وهذا حد وهذا حد. عندي مثلا 3 زائد واحد، هذا راه حد وهذا راه حد. هذا كنقولوا له الحد الاول وهذا كنقولوا له الحد وهذا كنقولوا ليه الحد الثاني. فهذه هي حدوديه. الحدوديه هي اللي كتكون ليا من حدود. فهاد لا فيديو غندرسوا لا ليميت ديال الحدوديه. واخا دونك نبداو ان شاء الله. بسم الله. دونك ملي كتكون عندي ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني، مثلا نعطيو هنا مثال ديال 3 اكس زائد واحد. صافي. فملي كتكون عندي لا ليميت كون اكس طون، اول حاجه كنت كنشوف هي عندي بلس لانفيني واخ عندي لانفيني. واخا دونك شنو غنشوف عاوتاني؟ غنشوف واش عندي حدوديه. عندي حدوديه دونك شنو غناخد الحد اللي عنده اكبر درجه. شنو هو الحد اللي عنده اكبر درجه؟ هو الحد اللي عنده اكبر اس. هنا طبعا عندي غير هذا، دونك غادي ناخد غير هذا اللي هي لا ليميت ديال 3 اكس كون اكس طون فيغ بلس لانفيني. ملي كناخد الحد اللي عنده اكبر درجه، راه هذا الحد هو اللي كندرس له لا ليميت ديالو. كي ندير ندرس له لا ليميت ديالو 3 اكس ماشي هي 3 في اكس نسبه. صافي. دونك كناخد الاشاره ديال 3 والاشاره ديال اكس وكندير بيناتهم الضرب. شنو هي الاشاره هنا ديال 3؟ طبعا موجبه لانها 3، والاشاره ديال اكس هنا كي دايره حتى هي موجبه. علاش موجبه؟ لان اكس طون فيغ بلس لانفيني. الموجب في الموجب شنو كيعطيني؟ انا غنكتبهم لكم هنايا. الموجب في الموجب كيعطيني الموجب، والسالب في السالب كيعطيني الموجب حتى هو، وانما السالب في الموجب كيعطيني السالب. صافي. ها هما كتبتهم لكم هنايا. دونك كنا هنا موجب في موجب شنو غيعطيني؟ موجب. دونك الريزولطا هنا هي بلس لانفيني. هنا كاينين عندي في هذه الحدوديه كيكونوا عندي 8 ديال الحالات اللي ممكن انها تحط. فقلنا القاعده كتقول ملي كتكون لا ليميت ديال الحدوديه شنو ناخذ الحد لاكبر درجه. كيفاش الاكبر درجه؟ يعني الحد اللي عنده اكبر اس، اللي الحد اللي فيه اكس والاكس ديالو كيكون عنده اكبر اس. نعطيو دي زيكزامبل وكاع لي كان اللي عندنا. فمثلا عندي لا ليميت ديال 3 اكس زائد 3 اكس او كاري زائد جوج اكس زائد 7 كون اكس طون فيغ بلس لانفيني. تحطات لي لا ليميت ديالي. اول حاجه غادي نشوف هي هذه اكس الى ماذا تؤول؟ اكس يساول الى لانفيني. دونك شنو غندير؟ غناخذ الحد اللي عنده اكبر درجه. لو كانت هنا اكس تؤول الى عدد، دونك شنو غندير التعويض المباشر. ولكن هنا عندي اكس تؤول الى بلس لانفيني، الى لانفيني. دونك شنو غندير؟ القاعده شنو كتقول لي؟ ملي كتكون اكس تؤول الى لانفيني بلس ولا موان لانفيني شنو كنديروا؟ عندي حدوديه. شنو كندير؟ كناخذ الحد اللي عنده اكبر درجه، اللي عنده اكبر اس. شكون هو هنا الحد اللي عنده اكبر اس؟ هو هذا. ملي كناخذ الحد اللي عنده اكبر اس هو اللي كندرس له لا ليميت ديالو. دونك خديت ها هو غناخذو هو لا ليميت ديال 3 في اكس او كاري كون اكس طون فيغ بلس لانفيني. دونك كندرس الاشاره ديال هذا وكندرس الاشاره ديال هذا وكندير بيناتهم الضرب. دونك الاشاره ديال 3 كما قلنا راها موجبه، والاشاره ديال اكس او كاري كي دايره موجبه. علاش موجبه؟ لان اكس تؤول الى لانفيني، الى تؤول الى بلس لانفيني. صافي. ها هي بلس لانفيني. دونك عندي الريزولطا هنا هي بلس لانفيني.